Former Tunisian Foreign Minister Ahmed Ounais has said that Western criticisms against the Communist Party of China are politically motivated frame-ups, noting that Western countries do not really understand the meaning of democracy. فالأمثلة التي تأتي في الصحافة الغربية والتي تركز على حكم الحزب الشيوعي بأنه حزب ديكتاتوري تدل على حسابات سياسية لا تنم عن معرفة ما معنى الديمقراطية وما هي منهجية الصين المتواصلة منذ أكثر من 70 سنة. الديمقراطية هي تحقيق غايات بعيدة متصلة بإمكانيات اقتصادية وأدبية وثقافية لم تكتمل بعد بالنسبة إلى جمهورية الصين. فهي أعتقد أن الحزب الصيني هو فاعل استراتيجي، فاعل لأنه يتأمل ويرسم التخطيطات وينجز، والرؤية لا تتوقف عند المطلوب الحيني في الزمن، لكنها ترتبط مع الزمن البعيد في آفاق بعيدة، بحيث هو فاعل ومنجز. النتائج التي سجلتها الصين الشعبية في العشريات الأخيرة، وخصوصاً انطلاقاً من الثمانينات، نهاية ثورة السبعينات والدخول في التحديثات الأربعة وما تلاها، يشير إلى أن الصين هي في طور الإنجاز، والإنجاز يثبت بالاستقرار السياسي والأمني حتى يتحقق مع طول الزمن دون أن تلحقه هزات أو نكسات.